السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض روتين يوم الجمعه. قعده الاولاد في البيت، ولادي يعني، ونشوف احنا هنعمل ايه. ناكل محشي ورقاق وبط. يلا بينا. انا كده البط بتاعي حاطه عليه دقيق وملح وخل وليمون، وبدعكه دعك كويس جدا علشان لو في اي شعرايه او رشايه صغيره تطلع. وطبعا الدقيق والخل والملح والليمون بيخلوا الريحه بتاعته تروح خالص. ولو عندك برتقان برضو بنغسل بالبرتقان، مفيش مشكله، بس انا كنت حاطه بشر ليمون وكنت مظبطه العمل يعني، مخليه البط زي الفل. يلا بينا نخش على الفيديو بقى ونشوف احنا هنا بقى. انا جبت البط بتاعي بعد ما غسلته بالخل والملح والليمون وظبطته، وكنت في السوق بقى، نزلت جبت الطلبات. انا عندي جلاش ده سايب، والتاني اللي هو بتاع الهدى جبت واحده زياده، قلت جايز نحتاجها. طبعا معايا اللحمه، طبعا معايا ميه علشان نسلق الكرنب بتاعنا، نحطها على النار، نحط فيها معلقه ملح ومعلقه كمون. جبت انا على العين التانية على طول، لان طبعا انا بقول لكم يوم الجمعه يعني على الساعه 2:30 لازم ناكل. فانا حطيت معلقه سمنه كويسه. هبدا اخد اللحمه عليها، اديها صدمه للحمه الاول قبل ما احط لها البصل. هنديها تشويحه كده قبل ما نحط لها البصل. بس هبدا ان انا الفها في معلقه السمنه كويس قوي لما تاخد تشويحه على النار عاليه طبعا. وهنا انا هخروع بقى. شلت الراس بتاعه الكرنبيه من فوق، بدات ان انا احطها كده، وهبدا ان انا اقلبها. ده سلق الكرنب بتاعي. انا هعمل معاكم على السريع طبعا علشان ما اخدش منكم وقت ونطول. سايبه الكرنب بتاعي بيتسلق. لازم يا ست البيت يا شاطره لازم تعملي كده. طبعا مفيش حاجة اسمها لا انا مش هقدر اعمل النهاردة المحشي ولا الكرنب ولا الكلام ده كله، لا عادي. ده طبعا خلصنا احنا اللحمة بتاعتنا وشلتها من على النار. هبدأ تحط كمية زيت كويسة في الحلة بتاعتي عشان نسبك للمحشي. جبت البصل بتاعي ودعكته بفلفل اسمر والملح دعكة كويسة. بدأت ان انا انزل عصير الطماطم على قد الكمية اللي انا عايزاها، وهلفهم اخدهم لفة واسيبهم على النار يتسبكوا. في نفس الوقت عندي الخضرة بتاعتي في الفريزر، لما تاخد غلوة هبدأ احط الخضرة بتاعتي واغطيها عشان تبقى في التسبيكة. خلاص كده. جينا بقى هنا الكبد والقوانص بتاعت البط. انا مقطعاهم اصلا بالمقص، انا بستعمل المقص في الحاجات دي. هبدأ ان انا احط عليهم ملح وفلفل و... وبابريكا بس، فقط لا غير. انا بحبش احط عليهم اكتر من كده عشان الطعم يفضل مميز، ما يروحش الطعم مني. هاجي ابدا بقى ان انا احشي البط بتاعي، طبعا مغسول ونضيفه زي الفل، وحاطه له ليمون حلو قوي ودعكاه بقشر الليمون، يعني زي ما انتم شايفيني كده وانا بلم الليمون من بعد ما كمان استعملته في الغسيل. دي الطبق الصغير ده فيه خله. ما عندكيش خله خياطي عادي، بس الخله علشان الوقت يبقى سريع معايا ابدا ان انا اخلص. هبدا ان انا الم الدنيا كلها بالخله زي ما انت شايفه البطه بتاعتك ايه اللي مفتحاه ايه اللي شايلاه. ده الم البط بتاعك بالخله. وده ده شيء عادي وتقدري تعمليه، اي حد يقدر يعمله. كده تمام الموضوع كده انتهى. خلاص هعمل بقى فوق. هبدأ ان انا الجلدة بتاعة الزور طبعا ما بقطعهاش خالص، بسيبها على اساس ان انا ادخلها في قلب البطة زي ما انتم شايفين كده عشان ما تخرجليش الحشو بتاعي. وابدأ ان انا اظبطها برضو بالخلة واقفلها خالص، واظبطها واسيبها علشان اعمل التانية وابدأ اروح على البوتاجاز. كل ده خلاص هكمل حشوها. كده انا برضو نفس اللي عملته هنا هعمله هنا في البطة التانية، وهقفلها كويس قوي عشان الحشو بتاعها ما يقعش.
كده تمام. نروح بقى على البوتاجاز بتاعنا. انا حطيت الحله دي والحله دي عشان هما الاتنين مقاس كبار عندي، وواحده بس مش هتاخد البطه. احط حته سمنه هنا وحته سمنه هنا. هبدا ان انا احط المستكه او الحبهان بتوعي في الحله، علشان بحب اشم انا ريحتهم قبل ما احط عليهم البط والحاجات دي. كده تمام. هبدا بقى ان انا انزل البط بتاعي في الحله، واحده هنا وواحده هنا، علشان نبدأ ان احنا نعمل لهم صدمة وتشويحة حلوة قوي، بتغير لون الجلد بتاع البطة، وبيبقى نكهتها حلوة كده وبتدي نكهة كويسة. انا هحط برضو حلة احط فيها المية بتاعتي اللي انا هزود بها البط، تغلى جنبي على البوتاجاز. وبعدين بعد ما اشوح البط كويس قوي واخده على جميع الجوانب بتاعه البطه، ابدا ان انا اقلبها كده واقلبها على الجنب وعلى بطنها وكده. وهبدا برضو انا معايا كده طماطم، ومعايا جزر، ومعايا بصل. هبدا برضو ان انا انزلهم على اساس ان هما بيدوا نكهه حلوه قوي قوي للشوربه. ولو عندك ورق لورا طبعا تقدري تحطي، انا ما كانش عندي في اليوم ده. كده بزود المية السخنة عشان تغلي على طول، لان المية الساقعة تعتبر بتعمل عملية وقف للتسوية. يعني لما نكون بنسلق خضار وكلام من ده بنقوم حاطين، بنعمل وقف للسوى. فاحنا طبعا مش عايزين نعمل وقف للسوى، عايزين نكمل التسوية بتاعتنا، فاحنا هنحط مية بتغلي. كده بقى انا خلصت من البط بتاعي. هبدأ ان انا اعمل الجلاش بتاعي، بعمله رقاق. هبدأ الصينية بتاعتي دي كبيرة، مش هقطع الجلاش على حجمها، لان هي يا دوبك حجمها، بس دي مربعة ودي مدورة. هبدأ ان انا ادهن الصينية من تحت بالفرشة والسمن كده، وابدأ وده اللحمة المفرومة بتاعتي اللي خلصناها. هبدأ بقى ان انا انزل بالورق بتاعي ورقتين، ورقة ورقة، واظبط كده وهدهن. هعمل فاصل عشان يطلع مورق وحلو. ولو عندي ورقة مقطوعة بحطها في النص، مفيش مشكلة خالص. بس اهم حاجة ان انا بالفرشة وادهن، وما تحطيش كتير، يعني حطي بسيط خالص زي ما انت شايفاني كده، بيطلع جميل جدا، بيطلع مورق، عشان السمن والحاجات دي ما تبقاش زيادة عليكي وعلى اولادك. شوفوا انا بحط اللي هو متقطع في النص، بس الورقة الأولانية بحطها سليمة، وبعد كده لو عندي متقطع بحطه. بدأت حطيت نص الكمية، هنزل بنص كمية الورق اللي أنا محتاجاه في الصينية كمان. هبدأ ان انا احطه. هبدأ ان انا نعمل نفس العملية اللي انا عملتها. هبدأ تاني احط واظبط الورق بتاعي في نفس الوقت اللي انا بعمل فيه الصينية بتاعتي. كده كده خلاص. كده تمام. هبدأ ان انا اداري كل اللحمة بتاعتي، احط الكمية بتاعتي اللي انا محتاجاها كلها، وكده علشان اخلصها. وابدأ ان انا احط السمن بتاعي عليها. كده خلصتها. ابدأ ان انا اقطعها. وعندي جلاش باقي اهوت، وعندي حبة لحمة مفرومة هعملهم زي رولات كده، بتبقى حلوة قوي. وانا شخصيا بحبها عن الصينية، بيبقى شكلها حلو، بتبقى طعمة يعني. هسقيها بقى قبل ما ادخلها شوربة، يعني حوالي فنجانين شوربة كده، بس كده. وهدخلها الفرن، وهطلعها لما تيجي تبقى في نص السوا ان شاء الله، وهنحط لها اللبن والبيض بتاعها. كده انا بعمل اهوت اللي عندي اهوت رول كده. وابدا ان انا احطهم في الصينيه، ويعملوا برضو كذا رول يعني، على حسب الكميه اللي باقيه عندي، مفيش مشكله. كده خلاص عملوا معايا هم حوالي 9. هبدأ برضو ده خلاص كده، ده نص سوا، ده البيض وعليه اللبن. هبدأ ان انا اضربهم مش كتير، ضربة بسيطة كده. وابدأ ان انا اسقي الصينية، وش الصينية بهم على طول. كده خلاص هظبط الصينية وادخلها تاني الفرن. وهبدأ بالفرشة ادهن وشوش
الرولات اللي انا عاملاها دي علشان ادخلها الفرن بعد ما الصينيه تدخل. في الفتره ديت انا الصينيه بتاعتي هدخلها، وفي الفتره ديت البط بتاعي بدأ يخش في التسويق في السوا بتاعي علشان ادهن وشه واحطه في الفرن كمان والفرن سخن. انا كده خلصت التسبيكه بتاعه المحشي بتاعتي. هبدأ بقى ان انا اقطع الورق، واقطع الورق بتاعكم صغير. طبعا انا الحاجات دي ببقى مجهزاها لما بكون يعني عارفه ان انا هعمل محشي وكلام من ده، بس انا طبعا النهارده عامله كله قدام حضراتكم. هقطع فلفل وطماطم، واقطع ورقتين من الكرنب في ارضيه الحله، وهبدأ ان انا اقطع ورق علشان احشي صباع المحشي الصغير الجميل زي ما انتم شايفين اهو. هقطع بقى الورق اوريكم منه نموذج صغير، واحط انا بقى شطه وبابريكا وكمون وفلفل اسمر وملح على التسبيكه، ومعلقه سكر صغيره علشان الحمو، وابدا ان انا اقلب التسبيكه بتاعتي كلها في بعضها، وهبدا ان انا احشي كده تمام. ابدا بقى اقطع الورق على حسب ما انا عايزه اقطعه، واوريكم الورقه قد ايه، والصباع طلع صغير وجميل جدا عشان يبقى شكل المحشي حلو اهو. شايفين؟ طبعا لما بكون بعمل بقى ومرتاحه بجهز كل الكلام ده. خلاص كده هعمل معاكم صابع واحد. كده انا البط بتاعي شايفين استوى خالص، مخدش حاجه بصراحه لان هو البط صغير وحلو ما شاء الله عليه. انا عملت معلقه سمنه وعلى معلقه كاتشب او معلقه صلصه تكوني انت مجهزاها، وهبدا ان انا اعمل البط ده داير كله. شايفين طلع محمر، ما حطيتوش السمن ولا زيت خالص، حطيته في الفرن بتاع البوتاجاز تحت الشوايه وحمرته. طالع جميل جدا من جميع الجهات، حلو قوي قوي قوي. اللي انا طلعت بقى البط بتاعي المحشي بتاعي وحاجتي كلها، مسكت بقى الحاجات بتاعتي والمواعين بتاعتي، وده روتين المطبخ بتاعي. شوفوا دعكت الألمونيا، اهم حاجة الألمونيا عندي. شايفين الألمونيا جميلة جدا جدا ونظيفة، والدعك الدعكة حلوة عشان مطبخك يبقى متستف ويبقى رايق، وما تقوليش انا عاملة محشي وبط والمطبخ ده مش نضيف وانا تعبت. لا، في الفترة دي وده المحشي بتاعنا خلص، برج الحلة بتاعتي علشان شايفين البخار. ننزل صابع المحشي كامل كده ومش مهري ولا الكلام ده كله، وغرفنا طبق رقاق، والطبق التاني خرج مع البطاية مع سرفيز محشي كمان، وده السرفيز التاني، وده طبق الرقاق التاني والبطاية التانية، وخلصنا. وفي الفترة اللي أنا كنت بخلص فيها وبغرف كنت بدعك المواعين بتاعتي، وزي ما وريت لكم قبل كده، ومطبخنا بقى نضيف وزي الفل، وبوتاجازنا نضيف، وكل حاجة نضيفة، والحوض بتاعنا. وأنا كنت سعيدة جدا جدا بيكم النهاردة. أنا جيهان أبو الخير لقناة جيهان أبو الخير، لكل جديد نورتوني. أشوفكم على فيديو جديد إن شاء الله، ويا رب الروتين بتاعي النهاردة يكون عجبكم. لكم مني كل التحية وكل التقدير. وإيه رأيكم في الجلاش المورق ده؟ مع السلامة.